اهلا ومرحبا بكم في فيديو جديد. قبل ما نبداو في هذا الموضوع ديال اليوم، كنعتذر على هذا الغياب اللي دام اكثر من اسبوعين، لان بعض المشاغل وبعض الاعمال ما خلتنيش انني نستمر في نشر المحتوى، ولكن اليوم هاني رجعت دابا الحمد لله. الموضوع ديال اليوم هو عن كيفاش غادي نخليو هاد الشاكرات السبعة انه نخليوها ان تكون وسيلة باش نشوفوا العالم بحقيقته. هاد الشاكرات السبع الاساس ديالها هو انه ترفع لك الوعي، يعني الطاقة، علاقة الطاقة بالوعي، يعني من الجذر الى الاعلى. الاعلى هو ذاك الوعي، يعني كنحاولوا نوصلوا من طاقة الارض واللي هي الجذر الى الاعلى، الى السماوات السبع. هذا هو المفهوم الاصل ديال السماوات السبع، يعني نرتفعوا في الوعي ديالنا. كل سماء، السماء الثانية عندها وعي، الثالثة عندها وعي، والرابعة وهكذا. يعني لكل طاقة ولكل شاكرا مستوى من الوعي وأبعاد من الوعي، أبعاد مختلفة. وهاد الثلاثة الشاكرات اللي كاينين الأرضية، هاد الثلاثة الشاكرات الجذر والضفيرة الشمسية وشاكرات الجنس، هادو شاكرات أرضية، يعني مختصة بالوعي الأرضي، يعني في كل ما يخص بالحياة والمعيشة والأمان والمتعة واللذة، متخصصة بهاد الشاكرات الأرضية الثلاثة. ثم كاينين الشاكرات الثلاثة اللي كاينين في الفوق، وكاينة الشاكرا الوسطى اللي هي شاكرة القلب. هاد شاكرة القلب هي بحال قلتي البرزخ بين الأرض والسماء، تماك فاش كيتجمع الأعلى والأسفل، تماك فاش كيكون اتحاد الين واليانغ، اتحاد المتناقضات، شاكرة القلب. يعني داكشي علاش كاين واحد الاهتمام كبير في هذا العالم ديالنا ديال الوعي والثقافات والحضارات القديمة، كيهتموا بشاكرة القلب، وحتى بالصوفية الإسلامية كتهتم بالقلب، وكاين حتى في الدين ديالنا الإسلام، كيركز على القلب. كاين بزاف ديال الأحاديث كيدويو على القلب، تماك فاش كيتجمع الشر والخير، كل متناقض اللي كتشوف، كل شي حاجة كتشوفها خايبة وزوينة، تماك فاش كتجمع في القلب، وكيكون واحد التزاوج واضمحلال، يعني أنا وأنت، تماك فاش كيكون السمو، تماك هو بداية السمو. وما يلي القلب، يعني الحنجرة، الحنجرة اللي مختصة بالهيبة والقوة الصوتية والتعابير الصوتية. ثم شاكرة العين الثالثة، عين الحكمة وعين البصيرة. غادي نشوفوا هاد العين الثالثة وغادي نخوضوا في الموضوع ديالها بشكل أعمق في المستقبل. وهذا غادي يكون موضوع ديال الفيديو القادم، غادي ندويو على كل شاكرا وخاصية ديالها وكيفاش تنشطها. هذا هو الموضوع ديال الفيديو الجاي. هذا الفيديو هذا كتذكير فقط، تذكير كما مما سبق، باش نرجعو عاوتاني عودة قوية إن شاء الله. وكاين الشاكرا التجوية، الشاكرا الأخيرة، تما فاش كيكون الاستنارة، الاتحاد بين الأسفل والأعلى، حتى هي يعني شاكرا سامية، يمكن أنك تشوف الكون كامل من خلال شاكرا التاج، يمكن أنك تنبأ بالمستقبل، يعني كتجي بوحدها، كتفاعل بوحدها. وكاينين شاكرات أخرى عميقة جدا ما فوق التاج، وهادشي ماشي الموضوع ديالنا. الموضوع ديالنا هما غير هاد الشاكرات السبع، لأنهم هما المركز الأساسي ديال هاد الشاكرات، حيت في الأصل كاينين 70,000 شاكرا، ماشي هاد سبعة، 70,000 شاكرا منتشرة في جميع أنحاء الجسد، ومرتكزة في هاد الشاكرات السبع، هما الأباز، هما الجذر ديال هاد الشاكرات 70,000. المهم هذا ما كاين في هاد الفيديو هذا، حتى الفيديو الجاي غادي نخوضو في تفاصيل أعمق، وإلى اللقاء.